يعني أنا عن نفسي متزوجة، فأشوف الحرية اللي أنا عاشتها يعني كلش أحس نفسي يعني تمام، يعني ما متقيدة، والحمد لله أنه أنا زوجي كلش يعني supportive، ويعني شلون يعني مو ما مقيد. متفهم. متفهم بالضبط، انه احنا متفاهمين كلش. فيعني حتى انه انا كنت الدوام، الوقت، الطلعات، هاي كل شيء، لا يعني الحمد لله ما عنده تقييد. قبل الزواج؟ قبل الزواج يعني مو كلش، اي تعرفين يعني. بس انه حريتك صارت اكثر بعد الزواج. بالضبط، اي يعني هيك انه خاصة اللي تاخذ يعني اللي تتزوج عن حب وهيك شيء، فيكون تفاهم اكثر، يعني مو مثل يعني انت ماخذه عن حب. بالضبط، اي. يا العيوش كانت تطلع قلوب. الله يخليكم ان شاء الله ويحفظكم يا رب. فعلا مرات الزواج عن حب يصير بتفاهم اكثر، ومرات لا، يقول لك لا والله اللي يجي نصيب تقليدي لا يصير بتفاهم اكثر. شوية يصير الرجال يعني ما يقدر ومرته ما تطلع وهيك، فيقيد، فيحسون الزواج لا مسؤولية كبيرة وما نقدر وراح يقيدنا وراح يسوي من هالحكي. لا بالعكس، والله أنا أنصح يعني إنه بهذا الشيء إنه تفاهموا. واللي هيك أهم شيء هو التفاهم يعني، فيعني إنه حتى إذا كان الزواج تقليدي أهم شيء هم يكون التفاهم يعني.